السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. مو شايفين عم نشغل الغسالة عم يطلع لها صوت من المضخة، صوت قوي كتير. فرح نفكها ونشوف شو الإشكال. هذا الصوت يعني عم يجي من المضخة. شايفين هاي المضخة؟ يكون علقان وسخ بقلبها، علقان شي شغلي. هلا هنا نفك هاد بيجي شي هون، طلع في شي. مو شايفين في بوكلي هون، في بوكلي. هلا بنجرب. نرجع مكانه. شايفين راح الصوت على الأخير. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تعملوا لنا لايك، تشتركوا بالقناة، واي استفسار يا ريت تكتبوا لنا بالتعليقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.